D'abord غادي نشوفوا la deuxième partie اللي غادي نهضروا على la déclaration de la TVA. بالنسبة la déclaration de la TVA est collectée par l'entreprise afin d'être versée par la suite à l'État. Donc كيف ما قلنا باللي l'entreprise الدور ديالها هي كتجمع هاد la TVA باش غادي تفيرسيها l'État يا إما chaque mois يا إما chaque trimestre. هادو كيكونوا على حسب des conditions. إذا شنو هي لا TVA دو أو لا TVA à payer اللي خصنا نخلصوها للدولة؟ هي لا TVA collectée du mois يعني الشهر اللي حنا خدامين فيه أو لا TVA facturée على حسب الريجيم ناقص لا TVA récupérable du mois لا TVA على لي زاشا ديالنا ناقص الكريدي دو TVA du mois précédent يعني إذا كنت كنسال الدولة واحد لا TVA من الشهر اللي فات. هاد لا TVA دو ممكن تجينا بالبلوس ممكن تجينا بالموان. دونك اذا جات بالبلوس غادي يكون عندنا هنايا عباره عن TVA دو يعني الTVA اللي خصني نخلص للإيطا. دونك هذه غادي نسجلوها في لو كونت إيطا TVA دو. دونك نيميرو دو كونت ديالها 4456. ولكن اذا كانت جاتنا هاد لا TVA دو حسبناها وجات بالموان يعني هنا ماشي انا اللي خصني نخلص انا اللي كنسال الدوله في لا TVA. دونك غادي تكون عباره عن كريدي دو TVA. لو نيميرو دو كونت ديالها غادي يكون هو 3456 ايطا كريدي دو TVA. باش نفهمو مزيان هاد البرانسيب هذا غادي ندوزو نخدمو هادشي هذا في واحد ليكزومبل باش نفهمو كيفاش كتطبق هاد القاعده وكيفاش غادي نعمل لا ديكلاراسيون دو لا TVA. غادي نشوفو دو زيكزومبل نحاولو نطبقو فيهم هاد القاعده د لا TVA دو. دونك بالنسبه لليكزومبل الاولاني عندنا واحد لونتربريز a réalisé les opérations suivantes pendant le mois mars 2020 et vous demande de calculer son TVA dû. Donc هنا le mois اللي غادي نخدمو عليه هو الموا مارس. بالنسبه لي achats l'entreprise شرات دي مارشانديز خلصت الالكتريسيتي وشرات واحد لورديناتور. دونك هادو كنلاحظوا بلي الاسمنه ديالهم عندنا اور تاكس. وكذلك عملت des opérations de vente كاينين لي فونت دو مارشانديز encaissement des intérêts bancaires وكذلك تخلصت في واحد لو ترونسبور اللي هو عباره عن ترونسبور فورفيتير اللي لا TVA ديالو كتكون 20% ماشي 14%. دونك غادي نشوفو كيفاش غادي نعملو الديكلاراسيون ديال لا TVA بالنسبه لمارس بهاد لي زوبيراسيون هادو. غادي نسبقو بلي فونت هما الاولى باش نحسبو لا TVA فاكتوري ولا لا TVA كوليكتي. دونك هنا كيف ما كنلاحظوا بلي لي مونطون كاملين اور تاكس دونك لو كالكول دو لا TVA غادي يجينا سهل. غنبداو بالنسبه لا TVA فاكتوري. اول اوبيراسيون عندنا الفونت دو مارشانديز. دونك دينا لا فالور 180000 درهم وضربناها 20% هي 36000 درهم. بالنسبه لي زانتيري بانكير بما انها اوبيراسيون دو البنك دونك لا TVA اللي خصنا نحسبو عليها هي لو تو دو 10%. دونك 1600 غادي نضربوها في 10% غادي تجينا هي 160 درهم. اما بالنسبه للترونسبور بما انه فورفيتير دونك لا TVA ديالو غادي تكون 20%. اذا لو مونطون 4000 درهم اور تاكس ضربناها في 20% اللي هي 800 درهم. اذا التوتال ديالهم كاملين غادي يجيونا هو 36960 درهم اللي هي عباره عن TVA فاكتوري بور لو موا مارس. دابا بالنسبه لي زاشا عاود كذلك في لي زاشا ثلاثه بهم كنلاحظوا بلي لو مونطون اور تاكس دونك ساهل حتى هو في الكالكول. غادي نبداو نحسبوا TVA ريكوبيرابل سور شارج. عندنا لي زاشا دو مارشانديز 100000 درهم في 20% اللي غادي تجينا 20 ملغ. بالنسبه للالكتريسيتي كنعرفوا بلي الالكتريسيتي لو طو ديالها دو TVA هو 14%. دونك 800 درهم ضربها في 14% اللي هي 112 درهم. بالنسبه لورديناتور هذا عباره عن immobilisation دونك غادي نعملوها في TVA récupérable sur immobilisation وغادي نحسبوها باغ لا سويت 3500 درهم في 20% هي 700 درهم. عاود التوتال كامل بالنسبه للTVA récupérable غادي يجينا هو 20812 درهم وهذه غادي نسجلوها في TVA récupérable دونك هذه بالنسبه بور مارس.
اذا دابا غادي نجيو نحسبوا لا TVA دو لو موا مارس. شنو غادي يكون عندنا؟ ايتا TVA دو au titre de mars est égal اللي هي TVA facturée de mars ناقص لا TVA récupérable في مارس ناقص لو كريدي دو TVA بالنسبه لشهر فيفري. هنا بطبيعه الحال في المعطيات ما هضرولناش على لو موا فيفري، دونك ما عندنا على لا كريدي لا والو، دونك هذا غادي يكون زيرو. اذا est égal ديجا حنا حاسبين TVA فاكتوري ب 36960 درهم ناقص 20812 درهم بالنسبه ل TVA récupérable ناقص زيرو بالنسبه للكريدي دو TVA. دونك هنا كنلاحظوا بلي الريزولتا جاتنا بالبلوس 16148 درهم اللي غادي تكون عباره عن TVA دو. اذا بالنسبه للكريتور ديالها في الجورنال كيفاش غادي ندوزوها؟ كنجيو في الاخر شهر مارس اللي هو 31/3. بالنسبه للتيفيا فاكتوري غادي نسبق بها باش غادي نعمل لانولاسيون ديالها، لقاش حنا كنعرفوا بلي ايتا تيفيا فاكتوري نورمالمون كتسجل في الكريدي مع الفونت، وفي لو مومون دو لا ديكلاراسيون كنعملوا لا لانولاسيون ديالها. دونك بلو مونطون 36960. كذلك لا TVA ريكوبيرابل هذه نورمالمون كنعملوها مع لي زاشا في الديبي، دونك في لو مومون دو لا ديكلاراسيون حتى هي خصنا نعملوا لها لانولاسيون ديالها، دونك غادي نعملوها في الكريدي ب 20812. وهنا كنلاحظوا باللي عندنا لا TVA فاكتوري كبيره على لا TVA ريكوبيرابل، دونك هاد لا ديفيرونس خصنا نعملوها في لو كونت ايتا TVA دو ب 16148 درهم. دونك هادي سويفون لا ديكلاراسيون دو TVA. دونك من النهار اللي كنجيو نعملو الديكلاراسيون دو TVA ها ليكريتور اللي خصنا نسجلوها في الجورنال. ملي كيقولونا بلي راه خلصنا هاد لا TVA هادي باغ شيك بونكير ولا اون اسبيس ايتترا على حسب لي زونتربريز، شنو غادي نسجلو في ليكريتور؟ البايمون دو لا TVA دو كنجيو كنعملو ايتا TVA دو، يعني كنانولي هاد لو كونت اللي عملناه د لا ديكلاراسيون مع لو كونت ديالنا د البنكه بنفس لو مونطون ب 16148 درهم. دونك دابا غادي نشوفو ليكزومبل الثاني. بالنسبه لليكزومبل الثاني عندنا l'entreprise B a réalisé les opérations suivantes pendant le mois mai. Donc حنا غادي نعملو déclaration le mois mai et vous demande de calculer son TVA dû. Donc في le mois mai هاد l'entreprise عملت هاد لي زاشا. دونك عندنا achat de marchandises, le paiement d'eau, acquisition d'un camion. وهنا كنلاحظوا بلي دابا لي بري ماشي كلشي اور تاكس، كاين لي اور تاكس كاين لي تي تي سي. بالنسبه لي فونت لونتربريز باعت دي برودوي فيني، عملت واحد لونكيسمون دي زانتيري بانكير، وكذلك عملت واحد لونكيسمون دو ترونسبور. غير هنا غادي نلاحظوا بلي دابا الترونسبور 14% غادي تسمى لو ترونسبور دي بور. اذا غادي نبداو بلو كالكول دو لا TVA. غير هنا غادي نسبقوا دائما لي فونت على لي زاشا باش في القاعده كتجينا سهله. اذا بالنسبه لي فونت يعني كنلاحظوا بلي كاينين دي بري تي تي سي و دي بري اور تاكس، دونك غادي نبداو الكالكول دو لا TVA فاكتوري ديالو. اذا لوبيراسيون الاولى بما انها تي تي سي غادي نديو لو مونطون 96000 نقسموه على 1 زائد 20%، لاقاش قلنا لو طو TVA على لي فونت و لي زاشا لا بلوبار 20%، عاد غادي نضربوها ب 20% ديالها باش نحسبوا لا TVA كتجينا 16000 درهم. كذلك بالنسبه لي زونكيسمون دي زانتيري بانكير، غير هنا لو طو بالنسبه لي سيرفيس بانكير 10% ماشي 20%، دونك TVA غادي تساوي هي 2200 على 1 زائد 10% مضروبه في 10% د لا TVA اللي هي 200 درهم. بالنسبه للترونسبور هنا عندنا لا TVA ديالها 14% والمونطون اللي عندنا اور تاكس، دونك مباشره TVA est égal هي 1200 مضروبه في 14% اللي غادي تجينا 168 درهم. لونسومبل ديالو اللي هو 16368 درهم غادي تكون هي لا TVA فاكتوري بور مي. اما بالنسبه لي زاشا ديالنا كذلك لي زاشا كاين عندنا دي فالور اور تاكس اي دي فالور تي تي سي، دونك غادي نبداو بلو كالكول دو لا TVA ريكوبيرابل سور شارج. غادي يكونوا على لي زاشا دو مارشانديز بما انهم اور تاكس
مباشرة لا TVA 70,000 مضروبة في 20% اللي هي 14,000 درهم. بالنسبة للو اللي هو TTC حنا كنعرفو بلي لو لا TVA ديالو 7%، 7%. دونك غادي نطبقو القاعدة الأوغ تاكس اللي هي 214 تقسيم 1 زائد 7%، وكنضربوها في 7%، غادي تجينا 14 درهم. أما بالنسبة للكاميون هو عبارة عن immobilisation، دونك غادي نحسبو TVA récupérable sur immobilisation، وكذلك الفالور ديال TTC دونك 72,000 على 1 زائد 20% مضروبة في 20% اللي جاتنا 12,000 درهم. و لونسومبل دونك غادي تكون لا TVA récupérable pour ماي. دونك دابا غادي نشوفو الكالكول دو لا TVA دو بالنسبة لماي. إذا القاعدة غادي تبقى هي نفسها اللي هي لا TVA facturée بماي موان لا TVA récupérable بماي موان الكريدي دو TVA الشهر اللي قبل افريل، ما عطاونا عليه حتى انفورماسيون، دونك غادي يكون حتى هو زيرو. اذا لا TVA فاكتوري اللي ديجا حاسبينها هي 16,368 ناقص لا TVA ريكوبيرابل 26,014 موان زيرو لحقاش ما عطاونا حتى انفورماسيون على افريل. دونك هنا غادي تجينا الفالور ناقص 9,646 درهم اللي غادي تكون عبارة عن كريدي دو TVA. انا اللي كنسالها الدولة ماشي هي اللي كتسالي. اذا بالنسبة للكريتور في الجورنال كيفاش غادي نعملوها؟ في لا دات في 31 في ماي، كذلك ايطا TVA فاكتوري اللي كتانولا ب 16,368، عاود ايطا TVA ريكوبيرابل اللي خصها تانولا ب 26,014. غير هنا كنلاحظوا بلي TVA ريكوبيرابل كبير على لا TVA فاكتوري، دونك لا ديفيرونس خصنا نعملوها في الديبي في لو كونت ايطا كريدي دو TVA 9,646 درهم. بطبيعة الحال حنا في هاد الشهر هذا ما عندنا ما نخلصو لحقاش حنا اللي كنسالو الدولة، دونك اوتوماتيكمون في لا TVA د جوان خصنا ولا بد ما نقصوها في القاعدة د لا TVA 2. دونك كيف ما كتلاحظوا بلي لا TVA يعني كتكون في لي زوبيراسيون د الفونت ولا د لاشا، سواء لي زيموبيليزاسيون او لا شي مارشانديز اكسيتيرا، و لي زونتربريز بالدور ديالهم كيخصهم يعملوا لا ديكلاراسيون د هاد لا TVA في الاخر د الشهر، يعني ملي كيساليو الشهر كيحسبوا الTVA على لي فونت و الTVA على لي زاشا اللي عملوهم كاملين باش كيستنتجوا واش هما اللي خصهم يرجعوا الفلوس للدوله د لا TVA او لا هما كيسالوا لا TVA للدوله. دونك نتمنى انني نكون وضحت لكم فكره بالنسبه على لا TVA في لا كونطابيليتي. ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش ان شاء الله دائما يوصلكم الجديد. دونك كان معكم بروف علاء، شكرا للمتابعه، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.